السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة. و enfin وليت لكم avec une autre vidéo، routine جديد، روتين تاع une maman avec trois enfants. الله يبارك، الحمد لله يا ربي. هنا صوتيت لكم la partie هذيك تاع نوضو الصباح، petit déj et tout، راكم تعرفوها والفتوها كالعادة والعوايد. Alors j'ai profité tant que البنات راهم يديروا في la douche ديالهم، كيما تقول بنتي بام بام، j'ai profité قلت نجوز نوجد لهم حاجة خفيفة ظريفة للفطور، puisque هي demandات قالت لك les pâtes au fromage، وهما اللي يجوني ساهلين. ما نكذبش عليكم، يعني كي تقول لي ديري les pâtes هذاك النهار نفرح، puisque يعني نوجدهم في ساعه، يعني في دقيقة على وقفه واحد يوجدهم. Sinon la crème au fromage راهي عندي واجده. دوك هنا نجوز نكمل نقي la cuisine juste، واش قعد لي حاجة خفيفه، ماشي حاجة كبيرة بزاف، ونجوز la chambre تاعي. اليوم نهار تاع التزرزيق يا البنات. اليوم عولت على هذيك la salle de bain نقيها juste قبل la chambre تاع البنات. نحيت لهم les petites couvertures هذوما باش نغسلهم. Bien sûr انا عندي، شوفوا، les couvertures تاعهم نغسلهم 3 fois par semaine حتى 2 fois، des fois 2 fois، des fois 3 fois، ça dépend، mais généralement c'est 3 fois، parce que علاش؟ Des fois بنتي تعرق، لان عندي بناتي يعرقوا بزاف في الليل، السخانه تاكلهم في الليل. C'est pour ça que لازم نغسل لهم les couvertures تاعهم chaque 2 jours، نبدل لهم ونغسل لهم. هنا كنت بعد ما نقيت لهم la chambre، مسحت لهم les vitres، يعني مسحت ال parterre، جوزت عليه تاني باش هكا قلت وقتي كامل مدو la chambre تاعي. اليوم عولت عليها، وهنايا مازالوا لي quelques cadres، يعني باش نشبح لهم la chambre ونفينيها. كيما هنا من جهة côté تاع نورها ندير اسمها، كيما كنت نوري لكم دوكا côté تاع ايلين عايشه ندير لها اسمها تاني كتماتيك. يعني les idées لهم يجوني هاد الايامات في راسي هادو هما، و après on verra. وتقعد لي في الدقيقة الاخرى باك واش قعدت لي في la chambre تاعهم ونفيني، يعني نكلوتوري، c'est que نخمل لهم الخزاينهم، يعني نحي لهم les tenues الماء ولا واش يجيهم، ندخل لهم تاع الشتا نخبي ونخرج تاع الصيف. هذا ما كان، sinon كملتها. ودوكا نجوز la chambre تاعي، وكما العادة تعرفوا بلي انا الشغل يندار والطاقة محلوله، يعني نكره الشغل يندار، ما كاش منها ديروا غبرة والتواقي مغلوقين، يعني هذه ما كاش منها. Alors نجوز لطاقتي نهويها شويه. وهنايا عندي، يعني شوفوا، كاين صوالح نخملهم في la chambre، كيما كي كنت enceinte les derniers mois تاوعي، quand j'étais à 8 mois هكذاك، كنت نشري بزاف des produits وما كنتش نستف، يعني كنت نشري ونحط، نشري ونحط. يعني كاين côté تاع la chambre تاعي راهو مهمل، ما راهوش كامل مخمل. Alors اليوم عولت عليه هو ب la salle de bain. هنايا دوك نسيق تسيقه خفيفة باك الطاقه، puisque نقيه، يعني puisque انا كل يوم نرمي لها هذاك البيدون تاع الماء، كل صباح كل صباح كل صباح، يعني لازم نرمي هكذايا بيدون، نحي au moins هذيك الغبرة. كيما راكم تشوفوا هنايا راهم يخدموا des travaux، automatiquement كي يجوزوا les camions هادو تاع الحجر وتاع تراب، الغبار كاع حيولي يعني مع الريح يولي لي كامل الطاقه، و logiquement راهو حيدخل لي للدار. Alors انا pour éviter هاد الصوالح واش ندير؟ كل صباح نرمي بيدون خفيف هكا تاع الماء بشوية جافيل و ça n'est bon، ويلاه نجبدو. Des fois je fais ça même la même chose، je fais ça même العشية تاني، surtout كي يجيني الماء. Voilà البنات، وهنا ال côté هذا اللي قلت لكم راهو مخرب. انا هذا القجر نعيط له قجر تاع ال stock، يعني هادو ما كامل راكم تشوفوا فيهم لهنا جدد، مازال كاع ما utilisيتهمش. Bon، كاين اللي بديت نوتيليزي فيهم وكاين اللي كملت، يعني deux produits برك محطوطين، mais sinon هادوما les brumes، les sticks، les parfums، les crèmes pour le corps، les shampoings، هادو كاع كنت نشري ونحط. وكاين تانيك باش نتيستيهم، وكاين اللي تيستيتهم تانيك باش نهضر لكم عليهم، مازال ما هضرتش، c'est vrai، mais vu que هاد الايامات كنت شوية مشغوله، mais ان شاء الله الايامات الماجيين نهضروا عليهم. Sinon كاينه parmi les produits اللي utilisيتهم وسيتهم هادو ما. شوفوا البنات، هادي اللي نوريكم فيها هادي الزيت pour la femme enceinte، même تقدروا ديروها بعد ما وحده ما تولد، le ventre تاعها يعني الترهلات اللي عندها، خطوط الحمراء هذوك يخرجوا لها. Bon، انا ما خرجوليش، mais هادي grave هايلة. هادي بعثها لي لوسي، جابها لي من الانجليز، mais بزاف بزاف هايلة. شوفوا، mais شفت طحت فيها في الانستا، تتباع كابا normalement. هادي لقيتها بزاف parce que فيها بزاف des produits pour bébé، pour la femme enceinte، pour les crèmes hydratantes، ال crème visage، يعني فيها بزاف. وكاين des راني زدت commandيت منها، vu que ان شاء الله هاد الايامات يلحقوني نزيد نوري لكم واش فيها. Mais sinon البنات بزاف هايله. انا باش نhydrater le corps تاعي نutiliser هادي l'huile مع هذيك ميكسا pour le corps ديالي، يعني نديرها الصباح وعشيه. ويلا دوكا نجوز لهذيك la salle de bain، نغسل كامل هادية راكم تشوفوا هذيك حبيت نحكها كما قال à l'ancienne الحبل، ويلا شغل جاني هذاك تاع الزرزيق، des تصرا des fois هكذايا. ومن بعد الماء ساهل، يعني c'est pas difficile باش نرفدو et tout. Mais sinon شوفوا لي هذاك ال calcaire ما حبش يخطيني، c'est tout à fait normal. تقولوا لي الماء c'est normal، mais normalement شوفوا les produits كاع اللي جربتهم على جال le calcaire ما فادوش، يكذب عليكم، soit تاع l'étranger soit تاع الجزائر. Mais هذه هي، واحد لازم يوقف عليها. اللي قالت لي la salle de bain est-ce que تريح لك la chambre، ما كاش منها كامل البنات، يكذب عليك الكاذب اللي تقول لك la salle de bain في la chambre تاعك تكون تريح et tout. انا شوفوا، انا perso ما تريحليش، personnellement ما تريحليش كامل، يعني vu que واقفة عليها tout le temps، نهويها، فيها طاقة vu que تمد لبرا، نغسلها ب les produits، ندير لها، يعني الحمد لله ما تريحليش كامل. و bien sûr النظافة لازم. هنايا زقمت البونك تاعي، بدلت. انا toujours نجبد هادوما les draps، ما عنديش هذيك تاع نخبي العوايد، زعما خبي غير الفال العيد ولا، انا ن utiliser هم حتى يتقطعوا ونرمي. هذه هي، الموت وحده يا اختي والحياة وحده، وواحد ي profite، ça sert à rien نخبو les draps ديالنا، toujours نقولها لكم. انايا كيما قلت لكم فرشت هدايا تاع، فكروني فيه، غرزة الحساب، voilà فرشتو، مازال لي نعمر المخايط ديالو تانيك نحطهم. و sinon هذه هي. Les draps الاخرين bien sûr نديرهم يتغسلوا باش ما نكثرش عليا الفراش et tout. هكذا قلت vu que بناتي كملوا et tout، قلت نجوز نفرش ال banc parce que يقعدوا généralement يلعبوا لي فوق هما ونخليهم يقعدوا فوقهم. ما نكذبش عليكم، ما انا ما عنديش الطبيعة تاع نحرمهم، ما ديروش ما ديروش. وهادو les couvertures تاوعي تاني خرجتهم للشميسه vu que غسلتهم غير البارح برك، alors je préfère، je profite plutôt كاين الشميسه نخرجهم للشميسه. وهنا جزت لهذيك la faïence. Bon، ما حكيتهاش بهذاك الحبل الخشين، حكيتها بهذاك اللي يجي فيه l'éponge، يعني الرطيط حنين، هذاك هو اللي وينقي la faïence، يعني يحكها لكم bien بلا ما يعني يجرحها لكم ولا يخليكم هذوك التشهبات في la faïence. وباش غسلت هنايا، هنا باش la faïence تاعي يعني تكون تبريي، غسلت ب Isis تاع ماعن، هو اللي يعطي هذيك اللمعة في la faïence. صدقوني يا البنات، انا remarqu يت à chaque fois نغسل به soit la plaquette، soit نغسل به ال plan de travail هذاك الرخامه، نغسل به هادوما، تقعد تبريي par rapport كي نغسلها ب Isis، يعني بالاومو هذا تاع غبرة et tout، راهي حتى تولي مشعبه. راكم تشوفوا هذاك ال côté هذاك كي غسلتها بالغبره، شوفوا كيفاش ولات لي، راكم شايفين بنات. C'est pour ça قلت لكم بال Isis liquide y a pas mieux. وهذه هي la journée تاعي تاع اليوم يا البنات، قسمتها معاكم وختامها مسك. Voilà، ختمتها بشوية بغرير لبنتي، elle a demandé، يعني demand ات البغرير وليت درته لها. وهذه هي البنات la journée تاع اليوم، ان شاء الله تكون خفيفة ظريفة عليكم وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. اذا عجبتكم ما تنساوش تلايكيو، بارطاجيو وخلوا les commentaires شباب هكذايا. ما بقى ليا غير نقول لكم تهلاو في نفسكم بزاف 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 يا البنات، ونتلاقاو ان شاء الله pour une prochaine vidéo يا البنات، كي العادة والعوايد مع روتينات النوران. سلام البنات.